هاي اول فلافل بجبنه موجودة بابو ظبي. يسعد لي. بدكاش تعطي introduction؟ بعد الفلافل. بعد الفلافل، okay، يلا اعطينا introduction عشان نبلش. انا شباب، كيف حالكم؟ فيديو اليوم هو بدنا نجرب فلافل بجبنه، بعرفكم عن يحيى المعروف لا يعرف. انا جديد على أقوى الساحه. جديد. اسمي يحيى ابو علي. انكم اقوى food blogger بابو ظبي. أقوى. ما شاء الله عليه، ما خلى مطعم ما جربه. 850 مطعم. 150 مطعم؟ 8 800 ما 850 شاء الله. فيديو. هو في 800 مطعم بابو ظبي؟ في واحد انا فتحته ورجع سكرته. طب يلا كل شو هاي؟ 86. اول شيء عندنا فتة مفركة بطاطا وبيض، فول، تشكيلة مناقيش. مناقيش، هاي بيض وبندورة، وهاي حمص. فلافل مشكل في منه ب الحر هذا. انت ورجيتهم شو انت؟ الجبنة، ورجيهم الثاني. اوبا. مدرسة. اسلخ. هي مع تغمية حمص معلم، ليك. إيه. ليك يا لطيف. هاي شو قلت لي هاي؟ هلا سؤال المتابعين، اكتبوا لنا بالكومنتات شو اكثر مناقيش بتحبوها. حبيتك تطلع معي بكل الفيديوهات. هاي like البندورة بس. صح انه خمسة هيتابعوا للفيديو. مش مشكلة، خمسة بعدين بزيدوا مع الوقت. ليكو هاي بسموها مفركة بطاطا، صح؟ فركة بيض بطاطا. بيجي فيها بيض وبطاطا، احيانا بيكون فيها لحم، صح؟ لحم مفروم. هاي شو بسموها؟ هاي بندورة وبيض، هاي بسموها شكشوكه اغلبية. شو الدول اللي بيسموها شكشوكه؟ يعني دول الخليج بيسموها شكشوكه. صح؟ اما احنا بنسميها بندورة ببيض او بيض بندوره، واحد منهم. صح، اصلا فكرة الفيديو هذا فطور شو يحيى؟ فطور فلسطيني اردني. فطور فلسطيني أردني. فطور فلسطيني اردني. هذا هو فطور فلسطيني اردني، زي ما يحيى شرح لكم بحب قبل شوي، ما بدي ارجع اشرح يعني. امسك يلا بس ايه بقلبك. بقلبك. هاي عندنا الفتة بطحيني، الصراحة أنا بحبها أكثر من بلبن. شو بتفضل، بلبن ولا بطحيني؟ بلبن. لا مش بلبن المطعم. هاي حاطين فيها سماق، والله أول مرة أشوف سماق. اول مرة بحياتي بشوف سماق. ممتازة. والله كثير طيبه. نجرب الفول ولا لا؟ مع إني أنا شبعت الصراحة. انا عايش فينا اتنفس. وهون وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسوا ال like وال share وال subscribe و block لحسين. شاطر شاطر، بلشت اتعلم بس غير ال block. فهون وصلنا لنهاية الفيديو. اذا عجبكم الفيديو حطوا like و share و subscribe اهم شيء، واكتبوا لنا بالتعليقات اذا حابين نصور اكلات معينة او اكلات من بلدان مختلفة. واذا حابين ما نصور شيء كمان اكتبوا لنا بالتعليقات عشان حسين ما يبطل يصور. شو بتحب تحكي للي عم بيحضرك بعد يمكن 5 سنين او 3 سنين؟ استمروا استمروا استمروا، واذا ببالك شيء شو ما تعمل فيك تدخل فيه على ال social media. صح. بتشتغل مهندس فيك تشتغل بالهندسه، بتشتغل عم بتنظف تشتغل فيها، بتنزل وانت عم بتنظف سيارة وانت عم تنظف بيت. 100%. اي شيء بلش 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 بال social media. ما في وقت مناسب. صح. وقت مناسب هو اليوم، فبلش اليوم. لا تؤجل عمل اليوم الى الغد. صح. 100% هذا صحيح. المخرج المبدع اخبرنا بهالاشياء المهمه. المهم هون وصلنا لنهاية الفيديو، مع السلامة.